فيديو النهاردة لمعرفة أهم دور للاي جي ال في التيم، وهوريكم توقعات الناس اللي كتبت على الفيديو اللي فات على قفلة الزون، ومين اللي كانت إجابته صح ومين إجابته كانت غلط. يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخباركم إيه يا إخواتي؟ ما تنساش تصلي على النبي وتسيب اللايك الجميل بتاعك وتعمل اشتراك. نخش في الموضوع على طول عشان ما نأخرش عليكم، يلا بينا. حبيت أوضح حاجة ليكم مهمة جدا، أكتر كومنتات كانت صح النهاردة هما دول. أول كومنت بيقول مش مهم تقفل فين، المهم تعرف تاخد الجيم. تاني كومنت بيقول التوقع ملوش علاقة بالاي جي ال، الاي جي ال الصح هو اللي يعرف يتعامل تحت ضغط. بصراحة دول أكتر كومنتين عجبوني وعاش عليكم بجد يا أبطال. الأي جي ال الصح مش اللي هيقولك الزون تقفل فين، الأي جي ال الصح اللي يعرف يدخلك الزون تحت ضغط. تعالوا أوريكم الجيم ده كان عامل إزاي. الزون هنا يعتبر احنا كنا شبه سنتر، ومرة واحدة الزون نزلت تحت من ناحية المطار. انت في الحالة دي ما قدامكش غير 3 حلول بالظبط. الحل الأول إن انت تروح كوبري، الحل التاني إن انت تعدي مية، الحل التالت وهو احلى حل فيهم وانسب ان انت في الوقت ده تعدي باراشوت. وطبعا كل اي جي ال وخبرته في الوقت ده، بس انا من وجهة نظري ان الباراشوت هيبقى انسب، ان اغلبية السكوادات كلها بتبقى في الشيفت اللي فوق، فنادرا جدا ان انت تلاقي سكواد مثلا تحت بالكتير قوي، وده هيبقى اسرع حاجه ان انت تروح الناحيه التانية. طبعا طلبت من التيم ان احنا نتحرك بسرعه، واحنا اتحركنا في الوقت ده عن طريق الكوبري، وانا طلبت منهم نروح ناحيه الكوبري لسبب مثلا ان مفيش برضو سكوادات كتير هتبقى موجوده، فانا هبقى سريع قوي ان انا اتحرك ناحيه الكوبري. وفعلا يعني اتحركنا في الوقت المناسب جدا بدون اي تاخير، وبجد عاش على التيم قوي ان في الوقت ده محدش فيه متاخر. وفي الوقت ده كان لقينا سكواد في الهاي اللي على الشمال اللي هو ورا الكوبري، وكانوا بيضربوا علينا، فطلبت من التيم ان احنا نروح ناحية الشمال عشان بيبقى صعب ان حد يتسحب من ناحية الشمال يعني. وفعلا التيم ما قصرش وكان كله من ناحية الشمال، ودخلنا زون. وهنا حددت على البيوت اللي احنا هنمسكها بالظبط، ورحنا خلينا حد يسكوت على البيوت، ورحنا خدنا البيت اللي هناخده واللي متحدد عليه. وهنا شفت الزون كان كويس قوي معانا، يعني كان مكاننا حلو قوي، احنا كنا 3 وكنا مكملين الجيم كويس قوي. بس كان عندنا مشكلة كبيرة قوي ان الباجي ما كانش فيها بنزين، ولا العربية البيضاء ما فيهاش بنزين، معناش غير عربية واحدة. تعال نشوف هنعمل ايه. وهنا شفت الزون كان كويس قوي معانا، وقلت من مكاننا نعرف نجيب كيلات كويسة قوي. فأهم حاجة إن أنت كأي جي إل ما تستعجلش في اختياراتك، فأنت لو استعجلت إن أنت تتحرك بسرعة ممكن تندم بعد كده. وهنا أول حاجة عملتها رحت عملت مارك على البيت ده، بحيث إن أوريهم إن البيت ده زون في الخريطة. لو لاحظت كده قربت على الخريطة هتلاقي إن المارك اللي أنا عملتها ظهرت في الخريطة. وهنا طلبت من التيم بتاعي اللي هم الدول اللي معايا إن هم يتحركوا ويروحوا للبيت ده، ومفيش عربيات تانية ممكن أتحرك بيها، بس هم خلتهم هم يبقوا في أمان وأنا هتصرف. قلت لهم روحوا أنتوا مالكمش دعوة بيا. حاولت اكمل فايت هنا وحاولت امسك الناس اللي اوت زون. انت بقى كاي جي ال لازم تدخل التيم بتاعك. ليه لازم تدخل التيم بتاعك؟ انت دخلتهم زون وفكيت الضغط خالص، انت الاي جي اللي تعرف تدخل زون لوحدك من غير عربيات، انت الخبره. حاولت افايت مع التيم ده، جبت السكواد ده وهو اوت زون، وهنا حاولت ادخل الزون بطريقتي من غير ما اضرب على اي حد، بحيث ان مكاني ما يتكشفش عشان انا اوبن، ما ينفعش اضرب على اي حد. كده اصحابي على الشمال معاهم عربيه يقدروا يتحركوا بيها ويدخلوا الزون، وانا موجود واخد كفر اهو زي الفل وماسك لهم زون كمان. هنا حاولت اعطل التيم ده ان بقى 20 ثانيه على الزون، قلت اديهم نكايه اتعطلوا في الدخول. كل ده في مصلحتنا برضو، ان التيم بتاعي يخش زون مرتاح، بحاول افك لهم ضغط، هم برضو في نفس الوقت بيكفروني. وهنا كان في سكواد بيبوش، لقيت ان انا مش معايا طلق كتير، فحضرت النادي اللي انا هرميها، وكده كده في نفس الوقت اصحابي بيكفروني. بمجرد ما انا خدت كفر صحابي كفروني، والنادي اللي انا جبتها جابت باقي السكواد. بالعقل يا جماعة، المكان اللي انتوا بتحط فيه دايما تشغل دماغك قبل ايمك وقبل كل حاجة. وبس كملنا باقي الجيم، وكان اخر واحد هنا في السموك وجبنا الجيم وين. وجي جي. ده كان جيم بسيط كده حبيت اوريه لكم. في الجيم ده انا اتحطيت تحت ضغط جامد جدا، كان لازم ادخل تيمي زون ومفيش غير عربيه واحده، واديكم شايفين العدد والزون عامله ازاي. كان لازم زميلي ياخد نكايه عشان اقدر اتحرك، زي ما انتوا شفتوا زميلي خد نكايه وقدرت اتحرك. حاولت اشوف الزون اللي بعدها، قدمنا شويه كده عشان اوريكم بس هنعمل ايه. دلوقتي بعدها لقيت نفسي ان انا برضو اوت زون، طب هعمل ايه يعني؟ لقيت نفسي برضو اوت زون، رحت خدت نكايه من على الشمال، خدت نوك فينيش. وبعد كده فكرت في الزون، وانا دلوقتي مش معايا عربيه، فانا مضطر ان انا لازم ادخل نفسي زون، يا اما هضحي بنفسي عشان صحابي يدخلوا، وقتها ابقى خسرت لاعب. تعالوا اوريكم هنعمل ايه. وهنا طلبت من صحابي انه يدخلوا الزون ويعدوا قدام الكشك، وقلت لهم ان انا هكفرهم. قالوا لي احنا هنتسحب، قلت لهم ما تقلقوش انا هكفركم. وفعلا اديكوا زي ما انتوا شفتوا هم عدوا على طول، بمجرد ما عدوا قدام الكشك اللي كان في الكشك خرج عشان يسحبهم، فانا جبته. وهنا اخدت عربيه البلير اللي انا جبته، كان جيم تحت ضغط قوي،
وكان جيم تقيل، كان جيم جميل بجد لما انت تتعب وتوصل للي انت عايزه. تعالوا اوريكم الجيم ده كنت مزنوق قوي هنا، واديكم شايفين مش معانا لوت، كنا لسه نازلين وكنا احنا 3، واديكم شايفين صحابي من اليمين وانا كنت بندمج من اليمين من الهانجر، وكنت بطلب من صحابي ان هم يساعدوني بس محدش فيهم قادر يساعدني، هم كلهم مزنوقين، وهنا كان لازم اتصرف تصرف فردي شويه واحاول انا افك ضغط التيم. انت كاي جي اللي بيبقى عليك ضغط كبير، لان ببساطه مش مطلوب منك انك تدخل التيم زون بس، انت برضو لازم تأدي زيك زي البلارات الموجوده بس بادوار اكبر بكتير. انت اللي هتفك لهم ضغط الفايت وانت اللي هتفتح لهم الفايتات. بالرغم ان هم بوظوا لي العربيه بتاعتي، كنت بحاول ان انا اتحرك باي طريقه بس معرفتش، قلت مفيش حل غير ان افلانك من الشمال وامسك هاي عليهم واحاول ان انا افايت معاهم. العربية تعمل تعال هيل نشوف حاولت اعمل ايه. انا مش عارف اسبورتك العربية. لعيب كبير. وبسبب النكايتين اللي انا عملتهم كسبنا الفايت. الجيم ده كانوا زمايلي الاتنين اوت زون، تعالوا اتفرجوا انا دخلتهم الزون ازاي، وشوفوا ان زميلي كان بيسمع الكلام بالظبط. الثانية الواحدة في التحركات هنا بتفرق اوي يا جماعة، لازم نركز جدا مع الانفو بتاعة الاي جيل. ما ينفعش انت كاي جيل تموت، اول ما تموت تروح تخرج من الجيم وتسيبهم، لازم تركز مع تيمك وتفضل معاه لاخر الروم. حاول لما تركز مع زميلك تديله الخطوة اللي هيعملها قبلها ب5 ثواني. حاول دايما تدي لزميلك صوت كويس قوي انه يركز، وتديله الانفو بتاعتك قبل ما يدخل فايت. دلوقتي هو بيتحرك. روح العربية عشان الزون، روح العربية دلوقتي، العربية اليمينك. خش يمين تاني، خش يمين تاني، خش يمين تاني. في واحد خلي بالك قاطع في الحتة دي. في الكشك اللي عندك في واحد قاطع. لعيبة. هيل. مش في حد تاني، التيم كله قاطع ها. دول واخدين وقت. لعيب يلا. بكراش ها. برون يا ابن الأسطورة. ما تنساش تسيب اللايك الجميل بتاعك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. سلام عليكم يا اخواتي.